والسلام عليكم ورحمة احمد كلاش. انا مش لايك ولا شايف انا، يلا خلونا نبدا. طيب يا جدعان، في الفيديو ده هنقول ايه تفاصيل الجندي الجديد اللي كلاش اوف كلانز اعلنوا عنه، واللي التحديث ده هيبقى في خلال 3 او 4 ايام من تصوير الفيديو ده لو مش حصل معه مشكله. فخليني بقى استعرض معاكم ايه نظام الجندي الجديد ده. طيب، فالجندي الجديد هو اسمه الكاهن. ده طبعا هيبقى زي نظام الهيلر، هيهيل الجنود، بس بقى بيفرق عن الهيلر ان هو بيهيل خمسة قوات مرة واحدة، مش زي الهيلر بيهيل حاجة واحدة بس. وطبعا بعد كده بيقدر يتحول لدب، وشوية هشرح لكم ازاي. بس خلينا الاول، هو بيقدر يهيل الجنود الجوية والجنود الأرضية بهيل 110. وطبعا هو تقدر تطوره 4 ليفلات. وطبعا نظام ازاي بيتحول لدب، هو هيلو اول ما بيخلص هو 1300. بعد ما بيجي يموت، اول ما بيجي يموت بيتحول لدب، بيهاجم الدفاعات، بس هو برضه مش بيقدر ينط من على السور. وطبعا هيبقى دمج ضعيف، بس هيبقى تانك حبتين يعني. هو ده نظام الكاهن. وطبعا الكاهن هيبقى برضه مفيد جدا ان انت تقدر تستخدمه غير الهيلر. وطبعا الكاهن ده هيبقى ليه ليفلات. يعني في تاون هول 14 هو طبعا هيبدأ في التاور السكنات ليفل 11، وهينزل معاك اللي هو الكاهن. وفي تاون هول 14 هيكون بيتطور لليفل 2، وفي تاون هول 15 هيتطور لليفل 3، وفي تاون هول 14 هيتطور لليفل 4، وده الماكس بتاعه. فخليني بقى اقول لكم نظام تطويره. اول تطوير ليه طبعا زي ما انتم شايفين ب 250 الف دارك اكسير، وبياخد 12 يوم عشان يتطور لليفل 2، وده هيبقى وقت كتير شويه. تمام، زي ما انتم شايفين 250 الف دارك اكسير، وده هيبقى وقت كتير حبتين. تاني تطويره ليه في تاون 15 ياخد 350 الف اكسير، وياخد 14 يوم. او تالت تطوير بقى في الاربعه ياخد 375 الف دارك و16 يوم، وده اللي يعتبر وقت كتير حبتين. بس عموما يعني هو كاهن هيبقى مفيد جدا ان هو بيقدر يهيل 5، وبيقدر تستخدمه بدل الهيلر. والسلام عليكم ورحمة احمد كلاش. انا مش لايك ولا شايف انا، يلا خلونا نبدا. طيب يا جدعان، في الفيديو ده هنقول ايه تفاصيل الجندي الجديد اللي كلاش اوف كلانز اعلنوا عنه، واللي التحديث ده هيبقى في خلال 3 او 4 ايام من تصوير الفيديو ده لو مش حصل معه مشكله. فخليني بقى استعرض معاكم ايه نظام الجندي الجديد ده. طيب، فالجندي الجديد هو اسمه الكاهن. ده طبعا هيبقى زي نظام الهيلر، هيهيل الجنود، بس بقى بيفرق عن الهيلر ان هو بيهيل خمسة قوات مرة واحدة، مش زي الهيلر بيهيل حاجة واحدة بس. وطبعا بعد كده بيقدر يتحول لدب، وشوية هشرح لكم ازاي. بس خلينا الاول، هو بيقدر يهيل الجنود الجوية والجنود الأرضية بهيل 110. وطبعا هو تقدر تطوره 4 ليفلات. وطبعا نظام ازاي بيتحول لدب، هو هيلو اول ما بيخلص هو 1300. بعد ما بيجي يموت، اول ما بيجي يموت بيتحول لدب، بيهاجم الدفاعات، بس هو برضه مش بيقدر ينط من على السور. وطبعا هيبقى دمج ضعيف، بس هيبقى تانك حبتين يعني. هو ده نظام الكاهن. وطبعا الكاهن هيبقى برضه مفيد جدا ان انت تقدر تستخدمه غير الهيلر. وطبعا الكاهن ده هيبقى ليه ليفلات. يعني في تاون هول 14 هو طبعا هيبدأ في التاور السكنات ليفل 11، وهينزل معاك اللي هو الكاهن. وفي تاون هول 14 هيكون بيتطور لليفل 2، وفي تاون هول 15 هيتطور لليفل 3، وفي تاون هول 14 هيتطور لليفل 4، وده الماكس بتاعه. فخليني بقى اقول لكم نظام تطويره. اول تطوير ليه طبعا زي ما انتم شايفين ب 250 الف دارك اكسير، وبياخد 12 يوم عشان يتطور لليفل 2، وده هيبقى وقت كتير شويه. تمام، زي ما انتم شايفين 250 الف دارك اكسير، وده هيبقى وقت كتير حبتين. تاني تطويره ليه في تاون 15 ياخد 350 الف اكسير، وياخد 14 يوم. تالت تطوير بقى اللي في الأربعة ياخد 375 ألف دارك و16 يوم، وده اللي يعتبر وقت كتير حبتين. بس عموما يعني هو كاهن هيبقى مفيد جدا ان هو بيقدر يهيل 5، وبيقدر تستخدمه بدل الهيلر. فدي كانت كل حاجه تخص الجون الجديد اللي هو الكاهن. فاكتبوا لي رايكم في التعليقات، هل انتوا شايفينه كويس؟ يعني عن نفسي شايفه كويس جدا، وهيعوضنا عن الهيلر، لان هو بيقدر يهيل 5 في نفس الوقت، ارضي وجوي، وحتى بيهيل بدرجه حلوه قوي. فبس نكون وصلنا الفيديو. اتمنى الفيديو عجبك، مش تنسوا اللايك والاشتراك في القناه، تنشر الفيديو في كل مكان عشان اكبر عدد من الناس يستفيد ويعرف الجندي الجديد والتطويرات والتحديث اللي نازل. ويلا اشوفك خلال الفيديو بكره. مع السلامه.